السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين مرتاحين. رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو عن لعبة PES Mobile. اسف، اليوم الفيديو نحاول شوية نلعب وراويكم تشكيلتي وراويكم لعبي PES Mobile. فبس يا شباب، النت ضعيف كلش، هنا ضعيف. يلا يا شباب، أبغى ادخل game وارجع لكم. يا شباب، طبعا مثل ما تشوفون النت الضعيف، اريد اجمعهن والنت كلش ضعيف كلش. ان شاء الله محتوى منوع، PES Mobile، PUBG Mobile، Clash of Clans، كل شيء كل شيء يا شباب. 164، شو اقدر اشتري؟ لا، كورتوا ب300 اعتقد. شباب، كيليان مبابي كان ب1,000,000 ب PES 23، هسه صار ب450، 450,000، كان ب1,000,000. ايش قد نزل؟ تقريبا قد ارباع السعر نزل تقريبا او نصه. ايش قد كان غالي هسه نزل وين؟ هاي تشكيلتي يا شباب. بالقيادة كريستيانو رونالدو، ميسي هنا، أنتوني هذا ما أعرف من هو، هذا أيضا ما أعرف من هو. وهاي تشكيلتي مثل ما تشوفون. الاحتياط عندنا هذول الجماعة الزينين. يا لحظة، إذا هذا 91 إذا أجيبه هنا، يب إذا أطوره ما أعتقد عندي. يوي النت، يوه كيف ضعيف. ها شباب، إذا تشوفون هذا فيديو مال Clash of Clans، تشوفوه دا يحمل. شباب النت ضعيف، قطع. يب يا شباب، رجعنا لكم. رجعت الاتصال بالنت. هذا الفيديو مال هذا شو يسموها Clash of Clans، ينزل من الصفر، الحلقة الأولى. هولاند لك ايش جابه؟ هاي مو توني اشتريت هولاند، نسيت احطه بالتشكيلة. اسف شباب، توني مشتري، حطه هنا. حلو، هالاند 90، رونالدو 92، ميسي 96. عندي تشكيلة ثانية مو بهذا التليفون، بغير تليفون، بيها كريم بنزيما مال اسبوع. فيب، خلونا ندخل game. هذا شنو هذا؟ على صندوق. Let's go، ادخل. 50,000 جيب. طبعا اذا تشوفون فريق ريال مدريد يا شباب، ريال عالي عالي، ريال فوق النجوم، برشا تغسل هدوم يابا. هاي التشكيلة الطيبة مثل ما تشوفون كلش زين. Let's go. دائما أحب أعطي إشارة قيادة لكريستيانو رونالدو، هذا الأصل. يا ميسي، يا هالاند، يا هذا كذا رونالدو ما نقدر. أنطوني الآن، أنطوني يتقدم، أنطوني يتقدم. جاني إشعار واحد بالتيك توك أعجب بالفيديو مالتي. سكوبي بابا، ال بوم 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 بوم، ال بوم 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 بوم. تعالي ليونيل ميسي، هذا ميسي مالتكم ما يعرف ياخذ الطوبة. والله وقت ميسي ما يعرف ياخذ الطوبة. روح، هذا ما ادري منو. شباب الفريق هذا قوي. طلعت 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 طلعت. رونالدو وين كنت؟ ما تقول لي وين كنت؟ ايرلينغ هالاند، ايرلينغ هالاند يتقدم، هالاند الآن، هالاند هالاند هالاند، أنتوني يتقدم، أنتوني الميسي، ميسي، لا تسلولي، يا حرام يا ميسي، يا حرام، والله كانت قريبة. ايرلينغ هالاند، احاول ما اخلي هذا ياخذها. جيب انطوني، انطوني كسره، انطوني هالاند، هالاند ماكينة الاهداف، هالاند، الله يا هالاند، اويلي يوقخ، الله عليك يا هالاند. معلومة شباب، هذا اول جول اسجله بهالاند وياكم. اويلي يا هالاند اللقطة، اويلي. ارقام اللاعبين اريد اعدلها، مثلا هالاند 9، ميسي والله 10، هو من قاعة خوش رقم. رونالدو اعطيه 7. هسه شباب ايرلينغ هالاند الثانية، هالاند الله عليك، الله عليك يا هالاند. زين شلون هم طلعوها مو اني؟ وطمن روح، كنت راح اقطعها. جيبها، الله عليكم. لا هذيك مو بيدي الطوبة. روح روح أنطوني، أنطوني إلى هالاند، هالاند يتقدم، هالاند الآن، هالاند هالاند هالاند، لا ما أدري منو هذا، يونغ صغير. روح جول. ايه هذا ما اعرف منو. روح يلا كريستيانو رونالدو. لا يا ربي كان سويت. عاش شباب عاش. ميسي ارفعها يا ميسي الان، يا ميسي انت هذا ما ادري منو. دوخ دو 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 دو. هيا استلامه، خوش استلامه. روح ميتر كم كم تشين تشين كم كم. يونغ يونغ الله عليك، يونغ الله عليك، اويلي الله يا بي. والله ما اعرف يونغ هذا يا لاعب، طلع لي بعجلة حظ. كنت دا افتح على روبرتو كارلوس، طلع لي. ايرلينغ هالاند، أنتوني يتقدم، أنتوني يخطف الكرة، أنتوني الآن الآن يا أنتوني، الله أنتوني، أويلي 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 أنتوني. ايرلينغ هالاند، ايه هالاند، يعني هالاند يعني ضيعها، يعني ميسي، ميسي يتقدم الآن، أنتوني، أنتوني إلى هالاند، هالاند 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 الآن إلى إيرلينغ هالاند، أويلي انقطعت. جيبها يونغ، يونغ إلى ميسي، ميسي إلى هالاند، ضاعت، انأخذت من ميسي، طبيعي كل عادي. روح رونالدو، الدون الدون، أريد أسوي شيء، أريد أسوي شيء، أريد أسوي شيء، يلا عطينا عطينا سي يا حبيبي يا سي، وربي عاش عاش، وربي اسطورتي انت يا سي. ها شباب let's go، رب الكعبة اسطوري هذا رونالدو، اسطوري. دوخر طيها لهالاند، هالاند راح ينهيها بالجول الخامس. هالاند جزاء، هي جزاء. خلص الوقت شباب، يلا شو نسوي؟ خلينا نشوف اللاعبين التعبانين وينهم. 4-0، لا ما عدلت التشكيلة، تعال عدلها هسه. التشكيلة. هالاند ما احسه كلش تعب، يعني اللاعبين زينين شباب. اغير لو لا؟ لا لا لا، اوفى كلش زين التشكيلة. هالاند روح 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 روح، حطيها لهالاند. شبيك شبيك خوي؟ طيها ليونيل، اخ ليونيل. نا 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 نا، شنو ايش دا اقول؟ Let's go كريستيانو رونالدو، ايرلينغ هالاند، كريستيانو رونالدو. يتقدم رونالدو، الدون يسجل. اوه يلا يلا ركلة زاوية، يلا على السريع. اوقف، خل اغير اللاعب، اريد احسن لاعب عندي. كريستيانو رونالدو، لا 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 لا، مو الدون. يا رجال ميسي هو ملك الركنيات. روح طيها يا ميسي. goal goal goal، انتوني، الله انتوني، ترى مو طبيعية. الله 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 عليك يا انتوني. كريستيانو رونالدو الان يتقدم، ايرلينغ هالاند ياخذ الطوبة، ها هي بيد ايرلينغ هالاند، يعني جول. يعطيهم احلى يوغا. استراح يا هالاند استراح. شباب اريد اجمع اجيب مبابي. مبابي صاير رخيص، كان وين هسه صار وين؟ هالاند، هالاند للدون، وي الدون، وي الدون، احلى سي احلى سي. لا يلا شباب يلا. اخ يا شباب اخ، ربي احلى سي يا الدون، احلى سي. لا هو ما سوى سي بس مرة واحدة، يلا عادي تمشي، كلها على الاقل الدون سجلها. بس شفتوا هالاند شلون يعني انتوني من ضربة الركنية يا حبيبي، ضرب الركنية ميسي، اجا انتوني استلمها، انتوني طببها جول. يا عمري يا عمري. روح شباب بعد سهلين. اروح، لا اريد اقول بالحارس، ما علي اريد اقول بالحارس. روح خذها، خذها اتقدها وقدود. هاي اول مرة اتحرك بالحارس. okay شباب، روح شباب راح اقول بالحارس، متخيلين؟ ها قريبة. اخ الحارس يقول. تخيلوا لو قولتها شباب، تخيلوا. بس هي سهلة ترى، بس أنا ما تقدمت، حرامات، خارج منطقة الجزاء وشوتتها ضعيفة كانت. روح روح روح، ما عليك، ما حد يجيك، روح انت بريال مدريد، روح قول قول. لا لا لا، فاجئني وقول. لا دفاعهم قوي، دفاع قوي. باع الحارس وين ركض. يلا من سابع المستحيلات يطببون جول. حارس خذها، انطلق. لا اريدك انت تروح، انت تروح وتنطلق. Let's go. احلى مهارة. لا ربي كان راوغته. okay كوبري جميل. ولا لا رد لي كوبري. ولا لا يا هالاند. ولا لا؟ انتوني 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 انتوني، طلعتها. طبعا كنت حاسس انه راح يعطيها لهنا. طبعا اكثر شيء الدفاع مالتهم تعب، مو اللاعبين، دفاعهم. منو قولها؟ هذا اللي نزلته. حلو حلو شباب حلو. اخ بعد شو قد وقت؟ بعد ايش قد ال time يا معودين؟ ال time ايش قد؟ يا خلصت. راح نشوف كم دقيقة راح تزيد. 6 دقايق، جميل جدا. طيها للدون، خلينا نسوي شي. يلا يا الدون سي. لا ليش راحت؟ يلا يلا طي جول، طي باص ثاني للدون. روح تقدم يا كريستيانو، كريستيانو الله عليك. روح سي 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 سي، يلا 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 سي يا عمري. 11-0، 11-0 شباب. وبعد اكو 3 دقايق راح اقور مع الرلوخ. روح رونالدو، روح. الله الله كانت قريبة رونالدو. روح كريستيانو، انا احبك يا كريستيانو، كريستيانو. يا يا شباب ايش قد راح اربح فلوس؟ 50,000. فوقها ايضا يمكن راح يعطيني coin. الله شباب الله، باع ايش قد هم كلهم اصفاره، كل شي اصفاره. 11-0 شباب، يعني متخيلين؟ 11-0. لا ربي عاش على الشباب، عاش. كلش زين هذا ال game، كلش زين. هذا بعد اخر game واجيب الهاي، بس خل اجمعهن لجوي. لا لا شباب والله ال game اسطوري، يعني ما كان هيك، ما كنت متخيل راح اجيب 11-0. ربي عاش شباب عاش. يلا ما بقالنا شي، وان شاء الله بالحلقة الجاية عود نجيب الصندوق ونشوف من راح يطلع لنا يا لاعب. بس المهم فوز يعني. يلا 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 يا التحميل. okay يا شباب، 4 هنا 4 هنا، كل زين. جيب. طبعا شوية مريض شباب. جميل. لا ما بقانا شي على كيليان مبابي شباب. هسه اذا نجي هنا شوف مبابي 450,000. انا ايش قد يراد لي بعد؟ قول في 200,000 هيجي. كيفن دي برون ايضا، هالاند هذا جبته بعد، خلاص عندي اياه. والله كورتوا ب300 شباب. نجيب سون هيونغ من، هاري كين، ليفاندوسكي، نوير، ليونيل ميسي. عندي 96 عايز عليه. okay شباب، حلو حلو. هاي التشكيلة الأصلية الزينة الماكو مثلها أبد. بس أريد حراس أني، يعني حراس وبس. ليش ما دا يجوني حراس؟ ما ندري شباب، والله العظيم أريد حراس أنا بالتشكيلة. خو ما هيجي، يعني شنو نجيب حراس احنا؟ نجيب حراس؟ ها؟ نجيب حراس؟ خريط حراس هسه. المهم شباب، ميسونغ. تعال. 4000 XP. اقدر اطور هالاند. هي let's go، يلا، ليش لا؟ هالاند level up، اديله. ايش قد صار عنده؟ 14. حاليا اذا نجي هنا تطوير، نسوي له هاي الحركات والبركات، نكملها. صار 93 هالاند. الله ايش قد حلو. okay يا شباب، ويا شباب، لهنا خلصت حلقتنا لليوم. اتمنى عجبتكم. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل فيديو جديد. وبس، مع السلامة، bye bye.